نحكي اليوم عن erectile dysfunction، بنحكي how erectile dysfunction occurs، ايش هم risk factors that somebody gonna come complaining from erectile dysfunction، ايش هم therapeutic options and non خلينا نحكي non pharmacological options for those patients. Who can define؟ ال slide يتحرك؟ لا يا دكتور. ما تحرك؟ لا دكتور. لا. طيب، who can define, meanwhile, who can define erectile dysfunction؟ طبعا هي مجموعة، لما نحكي عن erectile dysfunction هي جزء من ال sexual health of men, okay؟ هي جزء من ال sexual health. بدنا نحكي عن جزئية erectile dysfunction. What is the definition of erectile dysfunction and why it's important إن نعرف ال definition؟ ما تحركوا ال slides عندكم؟ لا دكتور. بلا، عم بيتحركوا. بتحركوا؟ طيب ليش حكيتوا ما بتحركوا؟ طيب، so this is the definition. حدا بيقدر يقرأ لي ال definition وعرف لي اياه بطريقة أفضل؟ طيب، أو خليني أنا يمكن ماشي أسرع. لما نحكي عن erectile dysfunction as a definition, it's very important to grasp the meaning of erectile dysfunction. هو inability to attain or maintain penile erection sufficient to achieve sexual performance or the desired sexual performance. إذا هو عدم القدرة to attain or maintain. حدا عنده سؤال؟ دكتور، عندي السلايدات pathophysiology بس ما تحركوا على سلايدات تانية. لا لا، في ال introduction. ال introduction، انت ما بتقدر تحركي ال slides ترجع على slide ال introduction؟ لا لا لا. طيب، anyway, you know what، بتقدر تفتحيه من ال e-learning، تقدر تفتحيه من ال e-learning تمشي معنا بزبط. فاللي عنده مشكلة يفتحه من ال e-learning، مش هو نفس ال slides، ما راح يكون في اي اختلاف. طيب، اذا حكينا هو definition inability to attain or maintain penile erection or satisfactory penile erection. طيب، يجاك مريض على الصيدلية، okay، حكى لك انه I'm suffering of erectile dysfunction. فورا احنا رح نعطيه دواء او we have to ask him how often بصير عندك هذه المشكلة؟ يمكن حكى لك انه مرة بالشهر او حدثت معي twice last month. That's it. Yes, that's it. هذا ما بنسميه erectile dysfunction. Okay، حكى صار معي مرتين الشهر الماضي، صار معي مرة الاسبوع الماضي. Okay، كان عندي inability to attain or to maintain. Okay، إن اما يصبح يصير في انتصاب او erection، او صار في erection بس ما في maintenance، يعني ما بتضلها المدة كافيه to achieve the desired or satisfactory sexual performance. نحكي له صارت مرة مرتين، it's okay، لانه عملية ال erection، okay, it's very very complicated process. Imagine the brain is involved, blood vessels are involved, hormones, nitric oxide is involved, the genetic organ, penis, testis, they are involved. Then you see how complex the several things are involved in this process, highly regulated. إذا شخص حكى صارت معي أو حدثت معي this thing، ما بنقدر إحنا نشخصه نحكي له erectile dysfunction. Okay، ما بنعتبره. متى بنعتبره erectile dysfunction؟ إذا أصبحت العملية very often، مش بس هيك، انه it's impacting or affecting his quality of life، يعني صارت تخلق له مشاكل. هنا yeah, we have to deal with it seriously. واضحة؟ Okay، طيب خلينا نروح على ال slide اللي بعديه. هلا لو انا the pathophysiology، هلا احنا اذا بنفهم ال pathophysiology بشكل اوضح، خليني اجي على الصورة هذه. فتحت هاي الصورة، حدا شايف الصورة؟ آه دكتور. شو في مشكلة؟ صورة ايش بالضبط دكتور؟ انا مش مبين عندي صورة. Slide ال pathophysiology بس مبين عندي. لا لا، هذه الصورة اللي فيها the anatomical structure of penis and the muscles and blood vessels involved بعملية ال erection. طيب بتعرف شو، يمكن افتح الانترنت احسن، افتح يعني بقدر اطول الصورة من اي مكان. خليني اعمل stop sharing، okay، افتحها، خليني اعمل stop sharing. خليني okay، انا okay، هاي الصورة ممتازة. طب بالله لو سمحتوا لي، احكوا لي الحين شوفوا ال desktop اللي عندي ولا لا؟ علاء الدين شو شايفين؟ اه دكتور، بين الصور. في صور وضحت، فتحت من جوجل عادي، وضحت، واضحة الصورة؟ أنا بس بدي أفرجيكم عملية ال erection كيف بتصير. هلا واضحة الصورة مزبوط؟ اه دكتور. Okay, so this is the structure of the penis. Okay, في عندنا in order to understand how erection occurs we have to look at it this way. في عندنا muscle structure بنسميه ال corpus body cavernosa spongiosum. They must be filled with the blood in order to attain يعني يصير initiation and maintain the erection. إذا هذا ال blood vessels يعني تخيلهم إنهم زي ال air bags. Okay, they filled not with air, they must be filled with the blood. Okay, هلا لما يصير في filling of blood، okay, مين بيساعد هاي العملية؟ طبعا nitric oxide رح يعمل relaxation in the smooth muscles. They're gonna fill with the blood. هلا في عندنا body اسمه tunica albicana او albuginea. هذا ال structure kind of fiber structure، هذا شو وظيفته؟ Once they filled in the blood, when the structure filled بصير في عملية ال elongation، بصير هاي عملية ال elongation بهاي الصورة اللي على الشمال، بصير elongation. ال tunica is gonna compress the vein. لما يصير compress على ال vein راح يصير الدم stuck in the penis body. هون بصير عملية ال erection المستديمة، يعني بصير في initiation and maintaining of erection. Once the ejaculation process happened أو the erection process أو the satisfactory intercourse happened مثلا، بصير في عندنا تنعكس العملية تماما، بصير في drainage of the blood, the venous gonna open and the length and the girth راح يقلوا. إذا في عملية ال erection the length, okay, and the girth will be increasing. بينما في عملية بعد ما بعد الانتصاب برجع is go back to the normal situation، بنسميها flaccid, okay, the flaccid situation. Okay, هاي بس حبيت اوضح لكم هون انه كيف بصير عملية ال erection. طيب هلا انا عندي كمان سؤال، حدا عنده سؤال على هذا ال structure او بتصور كيف بتصير العملية؟ It's more of blood، مزبوط؟ يعني blood is gonna fill the structure، راح يصير في elongation، the girth would increase، okay؟ The venous، بتعرفوا شو what's the function of veins؟ انه to return blood. هلا ال venous structure هون will be compressed، راح ينضغط حتى ما يرجع ال blood and leave out of the penis. بدنا اياه يكون ال blood موجود هون، لانه هلا في عملية erection، okay؟ بدنا نعمل maintenance، attaining and maintenance، okay؟ هلا هذه العملية involving a lot of processes. قلنا اهم شيء ال blood vessels that must fill، ال hormones، nitric oxide راح يساعد، راح ينفرز ويساعد بال relaxation of the muscles. Muscle relax is going to be filled with the blood, okay? The brain gonna control the structure of the genital area. This is going to be involved. So this is a very complex process بتصير في عملية ال erection. اذا اجى عندنا مريض حكانا صارت عندي مرة الشهر الماضي او مرتين، او it's you don't feel it's a chronic or it's ongoing problem، ما بنعتبرها انها مشكلة. ليش؟ لانه راح نشوف في كثير اشياء involved في عملية ال erection. طيب، اذا انا سالتكم هلا، اذا انا سالتكم هذا السؤال، so do you think erectile dysfunction is prevalent among young people؟ يعني الشباب اللي اعمارهم قليله، هل يمكن نلاقي عندهم erectile dysfunction ولا only involved or is associated with the process of aging؟ يعني كل ما زاد العمر بصير في عندهم مشكلة erection. What do you think؟ خليني ارجع افتح ال slides مرة ثانية. So do you think the erection process is an aging process? Okay, as people age, they need to expect kind of sexual problem, including the erectile dysfunction. ولا يمكن تكون عند الشباب؟ Do you think? تفضل رهف او علاء الدين، تفضلوا. رهف حاط mute. دكتور، يعني أنا بحس إنه هي أكيد مع العمر ممكن تأثر أكتر، بس إنه ممكن في شباب يكون عندهم هاي المشكلة. Yes. علاء الدين، عندك إضافة؟ إيه لا، نفس حكي رهف. ممتاز. إذا هاي يمكن أحيانا نتوقع في بعض الدراسات تحكي أقل شيء 25% من الشباب they suffer from erectile dysfunction. Okay؟ طيب، ليش ال course تاعنا عند ال PharmD بنسميه men and women health؟ Because هاي ال problem كلها، مثلا اعطيكم مثال على ال erectile dysfunction. هلا the main player هون ايش هو؟ العامل الرئيسي بال erectile dysfunction، بعد ما شفنا ال mechanism كيف بيصير ال erection، how we maintain it, how we the whole process happens، شو بتتوقع ال key player هون، اللاعب المهم؟ عملية ال blood vessels، مزبوط؟ Vascular, it's mainly vascular. So since the vascular system is working perfectly، عادة ما بكون في مشكلة، الأمور بتكون تمام، okay؟ إذا since it's vascular، okay، يمكن نتوقع، okay، مع العمر، okay, we expect people to suffer from erectile dysfunction, okay? ولكن بعض الشباب برضه we expect انه they have a problem with erection. عشان هيك we have to understand ايش هم the causes of erection. إذا عشان نفهم blood vessels, okay, they are involved mainly، بيلعبوا دور مهم اصلا. اذا طلعنا على ال pharmacology لما نحكي المحاضرة الجاية، معظم ادوية الفياجرا، السيالس، هذول ايش بيشتغلوا؟ على ال nitric oxide, okay? من ال pathophysiology، اذا we look at the pathophysiology في هذا ال slide، we come up with medication, okay, to enhance the pathophysiology. اما مريض باخذ مثلا فياجرا، سيالس، سلدانافيل، هاي الاشياء in order to increase the release of nitric oxide، وبالتالي ال nitric oxide هو بيزيد ال cyclic GMP، وبالنهاية بصير smooth muscle relaxation. اذا هلا اذا بتسمع كلمة smooth muscle relaxation, okay, in the penile body، معناته راح يصير في erection. ليش relaxation بده يعمل erection؟ لانه راح is gonna be filled with the blood، راح يكون ممتلئ بال blood. So this is going to elongate the penis, increase its girth، ويصير في عندي erection، ويصير في برضه عملية يعني main attaining and maintaining، maintenance. اذا صار واحد عنده erection مثلا خلال ثواني، يعني صار في attaining، صار في erection، لكن ما صار maintaining، يعني خلال ثواني مثلا رجعت العملية انعكست، هل تتوقع في مشكلة؟ طبعا، بس اذا تكررت، مش حكى انه صارت once a month، صارت last week، no. اذا تكررت المشكلة واصبحت عائق، يعني impacting their quality، هذول patient quality of life، صارت تعمل لهم مشكله، معناته yeah، we have to take it seriously. نشرح للمريض انه the mechanism كيف بصير. هلا احنا نبلش ندور على why this could happen. هلا انتم بمفهومكم بس من خلال ال mechanism، okay، وكوني حكيت لكم الشباب could be suffering from erectile dysfunction and this sexual health issue is very important and prevalent worldwide, but it's very important. واحيانا بنلاقي sexual health clinics، عيادات مختصة، او sexual therapist او sex therapist بنسميه. اذا this topic is very important. بس لو سالتكم اذا ما هي الاسباب اللي يمكن تخلي elderly people suffer from هذا الشيء او young patients suffer من هذا الشيء، ايش هم الاسباب تتوقعوا؟ لو حكيت لكم vascular، علاء الدين تفضل احكي لي معظم الاسباب اللي بتفكر فيها. دكتور، هسه هي المشكلة شو اسمه بالاوعيه الدمويه، تمام، واللي راح تعمل مشكلة بال blood flowing، يعني ما راح يصير تدفق كويس. عشان هيك يعني الادوية اللي حكيتها الدكتور قبل هي اغلبها vasodilators، فبتحل المشكلة. طيب، لو حكيت لك يا علاء الدين، وهلا بدنا نفهم برضه ايش هم الاسباب. هلا احنا عرفنا خلص صار في مشكلة، blood vessels involved، خلص اكيد ما راح يصير في erection، او يمكن يصير erection بس ما راح يكون maintained، فهذا شيء راح يكون مزعج، okay، راح ياثر على ال quality of life، ما راح يكون في satisfactory erection. هون المريض بيجي لعندك استشاره او بيجي على العياده، you are the clinical pharmacist بالداوم، you have to solve this problem. نعرف انها vascular، نعرف انه ما في filling لل blood، ما في elongation. طيب، بنفكر هلا بالاسباب. هلا زمان، انا عشان هيك هلا سالتكم السؤال انه why we call it men and women health او men's health issue، ليش؟ لانه او بنسميها صحة رجل ومراة، because nowadays او بال modern medicine هلا نطلع هاي المشكلة in a very comprehensive way. يعني بالزمان شو كان مثلا؟ يجي المريض عنده erectile dysfunction ولكن عنده مشكلة قلب، نحوله على ال cardiology. طيب، اجى مريض عنده erectile dysfunction، عنده diabetes، بتعرف ال diabetes بيعمل micro and macrovascular، صح؟ بيأثر على ال micro and macrovascular issue ال diabetes. عمين كنا نحول المريض؟ على ال endocrinology. طيب، بيجي المريض عنده مشكلة بالبروستات او عنده مثلا cancer بال prostate او عمل عملية involved radiation، بنحوله مين؟ على ال urologist. Okay، يجي مريض عنده مثلا ال spinal cord في مشكله، بنحوله على neurologist. Okay، اذا urologist، neurologist، cardiologist. لكن هلا في الطب الحديث انت بتلاقي عيادة للناس اللي عندهم sexual dysfunction. So you have، اذا انت كنت موجود في هذه العيادة او تخصصت بهذا الشيء، you have to be very comprehensive and thorough، اللي بدك تفهم المشكلة thoroughly. انت عارفين ال pathophysiology تاعتها، عارفين ال cyclic AMP بهذا ال slide ايش وظيفته. Okay، بدنا نفهم شو اللي بيصير. طبعا هاي الجداول بدي اياكم تعرفوا معظمها، ما راح تغلبكم بالحفظ، ايش الاسباب اللي بتعمل، ايش الادوية اللي ممكن تعمل، راح نتطرق لها خلال الحكي. طب لو سالتك، بما انك حكيت vascular يا علاء الدين، اذا مريض عنده مثلا cardiac او cardiovascular problem نتوقع هذا الشيء، صح؟ اذا المريض عنده مثلا heart failure نتوقع هذا الشيء. اذا المريض عامل open heart surgery مثلا وكانت العملية مش ناجحة نتوقع هذا الشيء. طيب، other issues، neurology زي ما ذكرنا هلا، مثلا مريض عمل حادث، يتاثروا الاعصاب عنده، okay، او ال motor nerves تاثروا وصار في خلل، okay. طيب surgery، المريض exposed to a surgery في المنطقة، مثلا بال prostate surgery او another kind of surgery، يمكن برضه صار في عنده erectile dysfunction. Diabetes، مريض بيعاني من ال diabetes صار عنده micro and macrovascular issues، صار عنده erectile dysfunction. Trauma، واحد لا سمح الله عمل حادث سياره، okay، تاثروا رجليه او تاثرت المنطقه، okay، sex organ تاثروا. اذا بدنا نعرف، عشان هيك احنا، او مثلا مريض شاب، مثلا شاب، في كثير هلا من الشباب تسمع معي ضغط، معي سكري. هذول ايش باخذوا؟ علاء الدين، شو الادوية اللي باخذوها هذول الشباب تاعون الضغط؟ باخذوا beta blocker ومدرات بول، مزبوط؟ مزبوط، صح. طب بس ال beta blocker وال diuretics هذول شو بيعملوا؟ بيعملوا sexual dysfunction. برضه بيسووا يعني، okay. طبعا sexual dysfunction. عشان هيك احنا دائما بننصحهم مثلا انه يعالجوا الضغط تاعهم بال non pharmacology. هلا بنحكي لكم كيف، بس هذول الادوية بيعملوا طبعا. وفي ادوية رح نتطرق لها لما نحكي على البروستات، من نعالج البروستات، بس برضه بيعملوا sexual dysfunction. So you have to maintain a balance, okay، لازم to maintain a balance. طيب هلا اجاك شخص يا علاء الدين sexually او vascular system عنده ما في مشكله، young، طيب smoking ما بيدخن، طب weight he is not obese، طب diabetes ما عنده diabetes، طب surgical issue never exposed to surgical issue، يعني اموره تمام. طيب يعني بدي اياك تفكروا فيها، بدي اياك تكون very comprehensive. طيب اعصاب، اعصاب ما في، اموره تمام، ما في عنده، he has no problem with any neurological issue، ما عنده dementia، ما عنده باركنسون. تلاحظوا هاي الامراض كيف بذكرها، ما عنده dementia، ما عنده باركنسون، ما عنده spinal cord injury، okay. طيب طب والله الشغلة طب medication، عندك ضغط، عندك سكر؟ No، ما بياخذ beta blocker، ما بياخذ، he's not taking any of these medications that might influence his sexual performance. طب شو بدنا نعمل يا علاء؟ في سبب، it must be something. شو بتتوقع؟ دكتور، ممكن يعني بتوقع كونك استثنت اغلب الامراض ممكن يكون في ضغط نفسي او انه يعني طبعا يعني تعبان، زي هيك. هذا بنسميه psychosocial. طب مش معناته psychosocial معناته الزلمة عنده مشكلة نفسية، no. يعني ما بدنا نحكي للمريض، يعني مش نحول قضيته لقضيه اخرى. يعني could be psychosocial، يمكن تكون علاقته مع الشريك problematic، فزي ما حكى على very stressful. طيب يمكن يكون في عنده anxiety معينة، يمكن عنده panic attack، صار في حادث امامه او شهد witness something صار في عنده، فهذا يمكن ياثر. يمكن يكون عنده depression and anxiety، يمكن okay عنده احباط معين، مثلا he released from his work، بطل يشتغل، صار unemployed مثلا، دخل عفوا في مرحلة ال depression. ويمكن يعني برضو شيء بسيط، يمكن يكون عنده psychiatric disorder، بس هذا كله بسميه psychosocial problem. اذا المريض كان مثلا vascularly fit، we exclude the majority of causes، بنصير احنا نطلع على ال psychosocial. يمكن بهاي الحالة احنا فقط مثلا في احيانا اذا بتحضر بعض المسلسلات بتلاقي الزوج والزوجة رايحين على therapist، okay، بصير الزوج complaining about his wife behavior and vice versa، المرأة بتصير justify why she's doing this at home، وتلاقي ال therapist موجود وبالنهاية بصير يعطيهم حلول. Okay, your role is to do this and that, your role is to help children go to school. عرفتوا كيف؟ فهاي في الحالة إما بنبعثهم على sex therapist أو بنبعثهم على sociologist، okay، إنه في قضية لازم تنحل. لكن العلاقة مع الشريك مش مزبوطة، يعني في مشكلة، في stress عالي، ما راح تحلها الأدوية، لأنه الأدوية إذا أعطيت، حتى لو أعطيت مثلا أدوية الفياجرا السيالس، راح تلاحظ ما راح ياخذها as sugar pill، لأنه حتى المريض ياخذ الأدوية هاي ال PDE 5 ال phosphodiesterase inhibitor عفوا، لحتى لازم يكون في stimulation، لازم يكون في arousal. فاهمين علي؟ يعني ما بقدر اعطيه لمريض هاي الادوية اذا ما كان في عن جد arousal خلال ساعة راح يصير هذا ال arousal، ما راح تزبط معه. اذا حكاك عنده مشكلة مع الشريك، يعني I'm living very stressful situation، ما بزبط اذا انت تعطيه هاي الادوية ال oral peds، بدك توديه تبعته على الجهة المختصة. برضه نفس الشيء جاك مريض عنده باركنسون، عنده stroke، اذا بنتوقع في عنده مشكلة في الاعصاب، we have to help them okay to resolve this issue. نفس الشيء جاك واحد عنده مشكلة بال arterial insufficiency، عنده cardiovascular issues، انت صرنا نعرف احنا the underlying cause. واحد باخذ diuretic، beta blocker، يمكن احنا نساعده انه to change his medication، يمكن نعطيه other، يمكن نعطيه ACE inhibitors، يمكن اذا كان عن جد هذا الضغط يعني kind of not stage 2 مثلا ضغط، يمكن اساعده بال non pharmacology to lose weight، to follow DASH diet. انت you can recommend a lot of things، ابعد عن الملح، to do exercise، هالاشياء is gonna help them. مريض باخذ antidepressant، tricyclic، هذول بيعملوا erectile dysfunction، so you might help him to change his medication. We consult the physician to follow different guidelines، then we can do something. بس احنا since we know the cause بصير سهل انه احنا نعالج. بس مش مباشرة يجي عندك مريض قال لك I have erectile dysfunction or I wasn't able to perform، what I have to do، تروح فورا تعطيه الفياجرا او السيالس. This is very wrong. احنا صيادله. Yes. مش هاي الادوية يعني OTC بتنباع بدون وصف؟ كيف يعني الصيدلاني بده يشخص كل هذا يعني ويضمن صدق المريض؟ على مجرد ما خلصنا محاضرة ال erectile رح نناقش هاي المواضيع. يعني حكيت okay تمام. اذا اجى، ما هو لازم نعرف الادوية كيف تشتغل. يعني قلت لك مثلا الفياجرا لازم يكون في stimulus، اذا ما في stimulus ليش بدنا نعطيه؟ okay، في احيان ابر they need to do injection لحاله، بيعمل ابر، باخذ ابر لحاله، اول مرة باخذها بوجود الطبيب، يمكن تكون this is very satisfactory. Okay. طيب دكتور، إذا كان عنده مثلا depression ليش ما نوديه عند دكتور نفسي إشي؟ اذا كان عنده depression؟ ليش ما نوديه عند دكتور نفساني؟ مو هلا اذا كان عنده depression اكيد لازم ياخذ medication لل depression، ويمكن معظم الاحيان راح تنحل مشكلة ال sexual dysfunction. اكيد رح نوديه، يعني احنا رح نعمل full assessment، okay، رح نعمل full assessment لهذا. انا قصدي انه لازم احنا نوديه على الدكتور هذا اذا كان عنده هاي المشكلة، يعني مش انه قصدك انه احنا نعطيه ادوية؟ ما بنقدر احنا نعطيه، احنا بدنا لا احنا بنبعته عند دكتور. بس ما تبعثيه. اذا حكى لك انه I'm already diagnosed with depression، هلا انت بتتوقع يمكن باخذ الادوية اللي بيعملوا erectile dysfunction، فانت هون بدك تحكي مع الطبيب، تحكي له هذا المريض اجى عندي to we need to treat him، احنا clinic لل sexual dysfunction بدنا نعالجه، ولكن احنا اكتشفنا انه بياخذ دواء، يعني ما بنقدر نعالجه اذا ضل يستمر على الدواء بتاع ال anti depression اللي هو مثلا tricyclic antidepressant، ما بنقدر نعالجه. يمكن يكون هو هذا السبب الوحيد اصلا اللي عامل له sexual dysfunction، لانه من خلال ال history حكينا للمريض how like your sexual life، حكى perfect until I start taking my depression medication. اذا واضحة انه depression medication هم السبب الرئيسي. فانا since I diagnose everything بالعيادة تاعيتي، هلا اكيد لازم اتفاعل انا مع الطبيب اللي كتب له ال antidepressant، وهو لازم يحل الموضوع. اما اذا جاك المريض وانت حسيت من الحكي تاعه هو he's never diagnosed with depression، يمكن يكون anxiety اكثر. هلا انت لازم to educate the patient انه you have to resolve this anxiety. اذا عندك مشكلة مع الشريك you have to sit with them, you have to talk with them, you have to deal with this thing, otherwise ما راح ينفعك الادوية. لازم يحل المشكلة تاعيته. احنا اذا ما قدرنا نحلها بنبعته على sex therapist، نبعته على psychologist، نبعت يعني في ناس behavioral therapy بيقدروا يعالجوا هذا الشيء تماما. يعني يمكن يكون السبب بسيط جدا، but we need to direct the patient، نوجهه على the right path، على الطريق الصحيح to receive the proper the appropriate management، خلينا نحكي مش treatment. واضحة؟ طيب. طيب اجانا مريض عامل مثلا عملية بالمنطقة الحوض، اذا بنتوقع رح نحكي المريض انه this could be due to the surgery، due to the fracture. مريض مثلا كبير بالسن كثير بيتعرضوا ل they fall and fracture، الناس كبار بالسن. فهلا بدنا نطمئنه، نحكي له this is could be due to the pelvic fracture، بدك تستريح after the recovery، احنا بنتوقع تكون الامور تمام. Okay, so you have to understand all these causes. مريض عنده diabetes لازم يتحكم بال diabetes، بنحكي له اعطينا ال hemoglobin A1C، اذا كان 10 this is very problematic، بنحكي المريض لازم يكون تحت 7. You wanna retrieve your sexual life back، بدك انت تراقب السكري. شو ما اعطيتك medication، شو ما اعطيتك ابر، شو ما اعطيتك اشياء ثانية، is not gonna help. عشان هيك احنا لازم نفهم ال underlying causes، ومش صعبة. يعني احنا بنحكي للمريض صار معك هذا الشيء before once twice، اذا هذا مبين مش erectile dysfunction. طيب هذا الشيء affecting your life او ال quality of life؟ لا، اذا مبين ما في عنده شيء. طيب this thing affecting your life؟ Yes. Okay, when did it start؟ بتحكي بيحكي مثلا last month. What happened last month؟ بيحكي I undergo pelvic surgery، انا I took my prostate out لانه كان عندي prostatic cancer، فصار عندي هالمشكلة. فهلا اختلف، هلا ال management رح يكون مختلف. طيب لو سالتكم انا مش سؤال، do you think شخص عنده erectile dysfunction هل هذا يعني انه ما راح يصير في انجاب للاطفال؟ ولا ما إلها علاقة؟ دكتور اعتقد ما إلها علاقة، بس انا دكتور كنت اسالك عن شغلة ال stress، انها ممكن تسبب عقم. هنا انا كان سؤالي. Yes. بس اعتقد انه ما لهاش دخل، يعني انه ال erectile dysfunction ما لهوش دخل بالعقم. Yeah, the erectile dysfunction is a process. The ejaculation is another process. Then semen, okay, is another process مختلفة تماما عن ال erection. فبرضه واحد عنده erection، okay، ما عنده erectile dysfunction، لازم يكون understanding the issue. إذا مثلا كان very concerned about the conception، about إنه having a baby، نحكي this ejaculation process ما إلها علاقة. يمكن بالعيادة يصير في stimulation لل sperms، فهي القضية بنطمئن المريض عنها. Okay، فما بدنا احنا نزيد ال stress level على ال patient. We have to help him understand everything related لل condition تاعه. اذا عنده concerns معينة، يمكن المريض يقول لك انا خايف مثلا من عملية الانجاب. انا لما once I start solving his concern واطمئنه على الاشياء اللي بتقلقه، this might help بال therapy تاعنا. Okay, this might help بال therapy تاعنا. اكيد ال stress playing a role, big role، بس بدنا نعرف شو سبب ال stress. اذا الشغل، okay, work stress, how are we gonna help him to do the work stress؟ هل هو stress داخل البيت؟ Is it financial stress? Okay, هل مثلا stress مالي؟ So we have at least to tell the patient once the stress relieved، انت your sexual life gonna come back to normal. فلازم على الاقل احنا نطمئنه. Okay, فال patient he needs to understand his situation، خاصة في بقضية ال erectile dysfunction. يعني في كثير من الناس ما بيلجأ للعيادة. Okay, they feel shameful، يعني يمكن بيستحي. تعرف ال culture عندنا يمكن تكون مختلفة شوي، فما بيجيك على العيادة. عشان هيك إذا إجاك أنت مريض وأنت كان في مثلا private area بالمستشفى أو بالصيدلية، you try to have a conversation with him. راح تشوف إنه هو راح يحكي لك history كثير عميقة. يجي يحكي لك أخذت medication، أخذت surgery، I have exposed to a certain panic attack last month. فأنت لما يحكي لك الأشياء you can significantly help him to understand. يمكن تكون قضيته هي فقط he needs to control his stress, that's it. Okay, يعني يمكن تكون قضية كثير سهلة. فبالنسبة لل erectile dysfunction حكينا حتى يصير في erection، ال process is very simple but it's very complicated at the same time. Simple إنه لازم يصير في erection، لازم يصير في maintenance لل erection، ال smooth muscle will be relaxed, it's gonna be filled with the blood، بصير ال length وال girth تاع ال penis راح يزداد after the erection process تنتهي، okay، او يصل الشخص لل libido، okay، the most desired point، راح تنعكس عملية ال erection. اي خلل في هذه العملية، حتى لو صار في انتصاب ولكن ما مثلا لمدة قليله، هاي في مشكلة، okay، في مشكلة. ما صار في انتصاب معناته في مشكلة، لكن هاي المشكلة needs to be kind of chronic، يعني حدثت اكثر من مرة، very frequent، صارت تاثر على quality of life، عملت stress عالي لل patient، so we need to help هذا ال patient. بنشوف اذا المريض كان شباب نساله عندك ضغط، عندك سكري. Why we ask him هاي الاشياء؟ لانه اكيد بدنا نحاول نعرف ال medication اللي بياخذها، تعرضت لحادث سيارة، تعرضت ل surgery معينة، هل في عندك stress with your partner at your home، financial stress. هاي الاشياء المتوقعها. شخص كبير بالعمر، no، it's kind of aging process، okay. هلا بنصير نسال عن ال vascular issue، عندك diabetes، عندك ضغط، have you undergo a cardiovascular surgery، في عندك history، what's your medication history. خاصة الناس الكبار بالسن شو بيكونوا ماشيين على اكثر من 5 medications. ايش بنسميه هذا الشيء؟ Polypharmacy. فهل بتتوقع ال polypharmacy is not gonna affect the sexual performance؟ اكيد راح تاثر. مريض باخذ 10، وكنا نشوف مريض ماشي على 20 و25 دواء، okay، so this might really impact the sexual life لهدول الناس. اذا انا بدي اياك تعرف ايش هم ال factor associated. يعني هذا الجدول بلخص فعليا كل شيء حكيناه، بلخص بعض ال medication اللي بكونوا احيانا السبب الرئيسي في عملية ال sexual dysfunction. ما بدنا ننسى العملية الاولى والاخيرة، the things that we really need to rule out، اللي حكاه علاء الدين، هي عملية ال vascular. هذا اهم شيء we need to rule it out. If we rule it out، خلص، يعني استثنينا، معناته things بصيروا countable. Psychological issue، بكون مثلا صار في عملية radiation، trauma معينه، okay، ماخذ medication معين، فبصير سهل انه احنا to find the underlying reason and to guide the patient for the best therapy. هلا طبعا بالنسبة للعلاج راح نحكي المرة الماضيه، بس العلاج بتضمن ال phosphodiesterase inhibitor 5 اللي هو الفياجرا، السيالس. رح نعرف هاي الادوية ايش بيختلفوا عن بعض. يعني معقول الفياج، حدا عنده اي معلومة هل الفياجرا بيختلف عن السيالس، بيختلف عن الادوية الاخرى؟ حدا عنده اي معلومة؟ يعني السلدنافيل اللي هو بسموه الفياجرا، تادافيل اللي هو السيالس، او في برضه الدواء الليفيترا برضه موجود في الاردن، فاردينافيل، هل هذول بتتوقع بيختلفوا عن بعض؟ واذا بيختلفوا عن شو بيختلفوا؟ رح تلاقي دكتور ال mechanism. لا، نفس ال mechanism يا علاء، هذول كلهم phosphodiesterase inhibitor، هذول كلهم نفس ال mechanism. They increase the release of and the production of nitric oxide بال penile body، بال corpus body، بصير في muscle relaxation، they filled with the blood، بصير عملية الانتصاب. بس حكينا اهميتهم هذول برضه لازم يكون في استجابة لل sexual stimulation، لازم يكون في استجابة حقيقية. اصلا احنا اصلا اذا بنفكر بعملية ال arousal، ال arousal انه يصير في erection ويصير في عملية. هلا اذا بنفكر بالانواع ال erections، احيانا بيكون audio visual، okay، يعني لازم يكون في سمع او نظر. هذا الشيء يمكن يحفز عملية ال erection، بنسميه psychogenic، okay. يعني psychogenic انت بتتخيل شيء او بتشوف شيء او بتسمع شيء، مبين psychogenic. كلمة genic، بتعرف شو معنى gen؟ Genic يعني ينتج. يعني لما احكي glucogenic، عملية انتاج جلوكوجين، okay. يعني كلمة gen بالمصطلحات العلمية تخلق او تنتج. فلما احكي psychogenic، احيانا اشياء بتنتج او تؤثر psychological effect اللي هو ال audio visual، بصير فيها arousal. احيانا يمكن يكون reflexogenic، انه بيكون بده يكون في stimulation، touching، يكون مع ال partner، okay. احيانا بيكون nocturnal، خلال during the sleep. واحيانا الاطباء كثير بيسالوا هذا السؤال، اذا بصير erection during the sleep، and this is very very healthy, by the way. Erection during the sleep او بسميه during REM، REM sleep، هذا بيكون very healthy. احيانا اصلا كيف المريض الطبيب بشخص؟ اذا دخل على العيادة المريض بيسالوا هاي الاسئلة عن ال history، بس احيانا يمكن يشوف برضه ال ultrasound لل blood flow، يمكن يعمل له test. اللي هو بيسموه nocturnal sleep او erection during the sleep. This is an indicator. اذا في عملية الليل او في الصباح الباكر بيكون في erection، this is a good sign انه this individual is very healthy. طيب، اذا بالادوية بدناش احنا نخلص ال chapter. هو ال chapter ممتع. ليش ممتع؟ لانه you can save، you can improve the quality of life of patients. Now, this is the importance and the beauty of our profession. يعني جمال الصيدلي يا شباب انه احنا we understand the medication، بس برضه نعطي دائما extra information. يعني the physician okay prescribe the medication، بس احنا we can give the extra information. يعني مثل ما هلا انا سالت علاء الدين شو الفرق بين الفياجرا، السيالس، انا بحكي لك مثلا فرق كثير بسيط، نفس ال mechanism of action، لازم يكون في arousal، لازم تاخذه خلال ساعة مثلا، خلال ساعة من عملية ال erection. عفوا، اذا حدا رفع ايده تفضل، انا بصراحة مش شايف كثير، يعني لازم دكتور، مش السيالس أحيانا بيستخدموه علاجي؟ كيف يعني علاجي؟ أنا بعرف إنه كأنه 5 ملي جرام بيستخدم علاجي. لل erectile dysfunction. Okay، هو احنا كلهم نقدر نستخدمهم علاجي، بس لازم يكون استخدامهم يعني بالطريقة الصحيحه، يعني يكون عن جد المريض مثلا needs nitric oxide release عشان يصير في relaxation لل muscles، عشان يصير في erection. ما عنده other issues، يعني مش ما عنده مثلا spinal cord injury وروح نعطيه مثلا سياليس او فياجرا، ما يزبط معه. So ال indication is very important. اكيد كلهم نقدر نستخدمهم، لكن بما انهم بيشتغلوا the same mechanism في بعض الاختلافات. مثلا السياليس اتوقع ال duration تاعيته اطول، يعني واحد باخذ فياجرا مثلا خلال ساعة بده ياخذ هاي الادويه. طبعا دائما احنا ننصح المريض انه ما ياخذ وجبة تكون heavy meal، لازم تكون وجبة بسيطة مثلا اذا اخذ هاي الادوية، عشان this medication can kick in اسرع، خلال ساعة بتصير عملية الامتصاص، ولكن it might last يعني خلال 4 ساعات. يعني خلال ال4 ساعات باي لحظة خلال 4 ساعات يمكن المريض يصير عنده to attain or maintain erection. لكن بالنسبة للسيالس، هلا ال pharmaceutical company they are very smart. بتعرف ال pharmaceutical company very very smart. بيحكوا مثلا افرض مريض اخذ هاي الدواء، يعني دواء is not cheap، very expensive هذا الادويه، يعني بجوز باكيت تلاقيه 10 دنانير او 5 دنانير او 20 دينار. مثلا واحد اخذ حبه دواء و he needs to act within 4 hours, okay, but he wasn't able to do it for a reason، او صار مثلا اجى ضيوف او اجى very important call او something happened، خلص هيك يعني ما يستفيد. فالسيالس it can work longer، عرفت كيف؟ يعني يمكن تشتغل لفترة أطول، عرفت كيف؟ فهذا this is might also increase the convenience of using these medications. فمثلا واحد أخذ فياجرا أو ليفيترا، he needs to expect an erection in the first hour، بس خلال بعد 4 ساعات there is no any significance لهذا الدواء، خلاص بكون الدواء flush out، يعني ما له أي تأثير. واحد أخذ سياليس he doesn't need to really care about the timing، يمكن خلال أي ساعة أو خلال the first 12 hours can initiate this process. فهاي الاختلافات كثير جوهرية وكثير مهمة. يعني عشان هيك الناس أحيانا بيجي بيطلب سياليس، بيحكي because he really like the advantages of سياليس. Okay؟ فهاي الأدوية بياخذها المريض، نحكي له مثلا هاي المعلومات لازم يعرفها، لازم يتأكد إنه there must be sexual stimulation لحتى تشتغل هاي الأدوية. فبنحكي المريض يمكن تعمل لك facial flushing، يمكن تعمل شوية headache أحيانا. لما نحكي للمريض هاي الأشياء and he experience هاي الأشياء، أكيد راح يعرف إنه الدواء is working، he's gonna trust the pharmacist أكثر وأكثر. إذا ما حكينا له إياه وصار راسه يوجعه، يمكن he gonna spit it out، عفوا ما he's not gonna spit it out، أكيد it's not under tongue، بس he gonna be like very concerned. Okay، ما راح ياخذ الدواء مرة ثانية، أو he ما maybe become very stressful. مريض باخذ nitrates، okay، برضه بدنا نحكي إنه this is contraindication، ياخذ nitrate، ياخذ برضه Cialis or Viagra or these medications. فكثير هاي المعلومات very important، احنا بنعرفها، we are the expert in this medication، بنعرفها اكثر، نزودها بال patient اكثر. بس اهم شيء يا شباب، انا ما بدي اطول عليكم اكثر من هيك، انه to understand the history of this problematic health issue. هل هي حتى مرة once a month، twice a week، يعني something not continuous، مش ongoing، ما بتأثر على quality of life، هاي ما بنقدر نعالجها وما بنعتبرها a big deal، okay؟ لكن عن جد it start to affect the patient quality of life، مزعجة، the patient is really seeking a medication and therapy، نحكي له okay, let's ask him about his surgical history، medication history، إذا تعرض لحادث معين، إذا عنده vascular issues. وبالنهاية بغض النظر عن العلاج تاعك أو الأشياء اللي أنت راح you're gonna recommend it لهذا المريض، في الأساسيات لازم دائما تحكيها اللي هم ال non pharmacology. مين بيقدر يحكي لي هيك على السريع ونخلص المحاضرة؟ ال non pharmacology، يعني تتوقع smoking، is it important to quit smoking لهذول الناس خاصة young people؟ هل تتوقع smoking is important؟ اكيد دكتور، ما هو بيأثر على عملية ال أكيد يا vasodilation. دكتور. اكيد اكيد، smoke is very important. عشان هيك نسبة ال young that suffering from erectile dysfunction سببها قد يكون smoking او ال weight management، okay؟ اذا losing weight, this is also you need to recommend هذا الشيء. Exercise, the more you practice exercise، انت you are strengthening your muscles, okay? You are strengthening في بعض ال exercise راح اعلمكم اياها بالبروستات او اذا اخذنا ال incontinence، okay؟ في اذا شخص مثلا، عفوا، باخذ بيشرب الكحول، we need to advise them انه these medications او this drink would really adversely impact your sexual life. He needs to quit. اذا كان حكينا دائما وابدا اذا في مشاكل بال work relationship مختلفه with the partner، لازم تنحل هاي القضايا عشان ال patient to retrieve his quality of life and enjoy his sexual life. انا ما عندي حكي اكثر من هيك. ال chapter حكيت لكم بيهمني فيه انه to understand انه هاي القضيه مش يعني قضيه كثير بسيطه بنقدر نعالجها، مش مجرد اجى مريض حكى بدي دواء نعطيه دواء وانحلت المشكله تاعيته. يمكن تكون المشكله تاعيته انه بس he needs to relax, he needs to receive some guidance from a friend or from يمكن يكون تحت peer pressure انه to do some negative behavior او risk health behavior، فلما يبتعد عنها بترجع حياته طبيعيه. في we always need to understand and we always need to help those patients. حدا عنده اي سؤال لإلي؟ استمتعتوا بهاي المحاضرة؟ حسيتوا انها مختلفة شوي؟ لانه لازم تكون مختلفة، لانه هذا الموضوع دائما راح انت تصطدم فيه، راح تنسأل عنه wherever you go، تشتغل بصيدلية، community، ب hospital، انت دائما you're gonna approach by patient راح يسألوك عن هذا الموضوع. You always need to have a conversation معاهم، لانه حكيت لك يمكن الاشخاص يكونوا يعني not open to discuss، بس انت استدراجك للاسئله trying to understand and help the patient يمكن يفتح مجال للنقاش وتكون انت very helpful لهذول الناس. حدا عنده اي تعليق او اي سؤال؟ طيب، من دام ما فيش اي شيء معناته الاسبوع الجاي شو بدنا نعمل؟ مش الاسبوع الجاي عفوا، يوم الثلاثاء بدنا نناقش الادويه واحد واحد. بدنا نحكي اهميه ال oral medications، نحكي شوي عن ال vacuum، المضخه، في احيانا is very effective لبعض الناس، نحكي عن ال alprostadil كيف تنعطى، الاوبر اللي احيانا ال patient بيستخدمه. اخر شيء راح نحكي عن ال surgical intervention، وهي طبعا اخر شيء بيلجؤوا لها الناس، ال surgical intervention. احيانا بيتم تركيب مضخه، بس believe it or not، people get satisfied بهذا الشيء احيانا اذا ما كان في option غيرها. معظم الناس، more than 50% الناس بيكونوا really satisfied with this surgical option، ولكن احنا بنخليه اخر شيء. okay، بنخليه نحن اخر شيء. طيب اذا ما حدا عنده اي سؤال معناته يعطيكم العافية، وان شاء الله بنشوفكم يوم الثلاثاء. اتفقنا؟ إن شاء الله. شكرا دكتور. العفو. يلا ان شاء الله انا بضلنا على تواصل، اذا حدا عنده اي سؤال بيقدر يبعث لي على ال e-learning. بتحبوا نعمل غرفة لحالنا ولا هيك احسن؟ لا يا ريت يا دكتور تعمل غرفة. هذا يعني الشيء. لا دكتور، team لحال أحسن. okay، so every time we install بنروح على ال e-learning وبنعمل set up لل Teams، بندخل على الرابط، يمكن افضل صح؟ احسن ما to establish a room وتصير ناس تدخل وتسجل. طيب خلينا نشوف next time how it's gonna go in this regard.